فإذا أقبلت على العمل وقلت بسم الله فكأنك دخلت على العمل باسم من سخر لك المنفعل لك لا بقوتك. إذن فهو لا يتأبى، لأنه حتى منفعل للكافر. طب ايه الفرق بين اللي ما قالش بسم الله وهو كافر واللي قال بسم الله؟ يعني قال بسم الله وهو مؤمن، ده انفعل له وده انفعل له، أن أخذ التام وأخذ أنه مساب على عملية استحضار الله في الفعل، وكأنه لم يفعل أي فعل إلا وفي باله الله سبحانه وتعالى. هذا الفرق بين الاثنين. فرق بين الاثنين ان دي منفعله له ودي منفعله. وبعد ذلك يطلق الحق سبحانه وتعالى اشياء في الكون عشان ما تفهمش ان هو ذلل لك الاشياء وهي خاضعه لك ثم انفلتت الاشياء منه ما يقدرش يقبضها عنك. لا يقدر يقبضها. ادي الفرق بين الحق سبحانه وتعالى وبين الخلق. الحق يطلق القانون ويقيده، وانت تطلق القانون ولكنك لا تستطيع ان تقيده. ولذلك الحق سبحانه وتعالى عمل نواميس في الكون. النواميس في الكون دي يروح خارقها في بعض الاحايين، خارقها في بعض الاحايين ليه؟ عشان يلفتوا اليه، ليلفت الناس اليه. تقوم لما يلفت الناس اليه، لما نيجي نقول مثلا المسائل ومش ده بتنزل المطره وبينزل الغيم وبيجي والسحاب ومش عارف ايه وبتاع، والارض دي ممطره دائما، يقوم يجي في حته ممطره دائما كده ويروح عامل فيها شويه جفاف يموت مواشيه. تبقى مش خاضعه لناموس، مش خاضعه لناموس، وانما خاضعه لاراده خالق الناموس. مش معنى ان النواميس يعني تكتمل يبقى خلاص انتهت المساله وانفلتت القوانين من الله والناموس هو يعمل عمل، يقول له لا، يروح عاملها كده وخارق لك الايه؟ خارق الناموس، ويعرض لنا المسائل كده في خرق ناموسه علشان نعرف ان كلمه بسم الله الرحمن الرحيم لها مدلول في الايه؟ لها مدلول في الكون. فيجي مثلا في خرق الناموس، مثلا احنا نعلم ان مثلا لما بدنا نكسر الذريه بنتجوز راجل وامراه، مش كده ولا لا؟ يقول لك طيب استنى شوف بقى ربنا هو عارضها وعرض كده، يقول لك اوعى تحكم على الحكايه دي بالعرض. لله ملك السماوات والارض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء اناثا ويهب لمن يشاء الذكور او يزوجهم ذكرانا ويجعل من يشاء عقيما. يبقوا الاثنين موجودين ذكر وانثى وما فيش. يبقى اذن الناموس مش هو اللي بيتصرف، إرادة خالق الناموس. لو أن الناموس هو بقى اللي بيتصرف كان يبقى الناموس هو المتصرف، هو الحاكم. ولذلك الحق سبحانه وتعالى يعرض لنا هذه المسائل في أن الحق سبحانه وتعالى الشيء اللي أنت عقلك يتأباه يقوم عامل لك إيه؟ أنه عنده لا عندك أنت، إنما عندي لا عنده. نيجي مثلا الحق سبحانه وتعالى يجي سيدنا زكريا كفل مين؟ مريم. كفل ستنا مريم. طيب خلاص ما دام كفلها هو اللي بيجيب لها تموين. فدخل مرة عليها وجد عندها حاجة لم يأتي بها، ودي شرحناها مرة في حلقة مش كده؟ وبعدين لها أن لك هذا، وقلنا إن فساد المجتمع ناشئ من إهمال أن لك هذا. يعني فساد البيوت كلها ناشئ من ان الام شافت ابنها معاه قلم ابوه ما جابوش ولا قالتلوش ده منين. شافته لابس مثلا بتاع ده اسمه ايه ده اللي بيسموها جرافته، شافته لابس شراب، شافته معاه مش عارف ايه، شافته حاجات ما جابهاش ابوه. لو قالت له ان لك هذا كانت الامور بانت واتضحت. والبنت من دول تلتفت تلاقيها تقول ده زميلتي ادتني الاشارب دي، ده زميلتي جابت لي مش عارف ايه، ده قلم الرج ده مش عارف ايه. لو ان لك هذا سيطرت كانت البيوت كلها ايه؟ انضبطت. لو الزوجه شافت الراجل عمال جاب مش عارف النهارده ثلاجه والنهارده وعارفه ان مرتبه مثلا في الدرجه الكذا ومرتبه ما يجيبش الكلام، لو مسكته قالت له الفلوس دي جايه منين؟ انت جايب دي منين؟ قول لي جاي منين؟ يبقى تعطيله ان لك هذا هو اللي عامل فساد في ايه؟ في المجتمع كله. ان لك هذا. الشاهد قامت هي قالت له ايه؟ هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. يبقى الناموس شيء ورزق ربنا شيء
شيء تاني. هل هو كلم الكلام ده وسكت كده؟ أم قال طيب ما نشوف بقى ما دام الحكايه ان الله يرزقه من يشاء بغير حساب، والله اديني بقى امرأتي عاقر وانا بلغت من الكبر عتي ولا يمكنش نخلف، اما نقول لربنا بقى ما دام بيرزق من غير حساب ادينا ولد. أم قال ايه هنالك شو ذلك ربنا بيقول هنالك دعا زكريا ربه. ساعة ما قالت له كده عمل ايه؟ هنالك دعا زكريا ربه. هنالك أم ربنا قال له طيب هجيب لك ولد وهسميه يحيى. الله يا الله ايش هو ده؟ وهسميه يحيى. تبقى تأكد الكلام ده ولا لا؟ طب واشمعنى بقى الحكايه دي جت على ايد مريم؟ قال لك لأن مريم ستتعرض لمحنة لم تتعرض لها امرأة في العالم، فأراد الله أن يؤنس بشريتها حتى لا تتزلزل أفكارها، ويعلمها أن هي اللي تقول إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. الله. يبقى ربنا مش محكوم بنواميس، عشان لما تبقى تولد من غير ذكر تبقى هي اللي قالت إن الله يرزق من يشاء بغير حساب، ملوش قانون. الله. هي اللي قالت. وكافلها زكريا جرب الحكايه دي وقال له طب اديني ولد بقى، فاداله ولد. ومع ذلك لما قال له خلاص انا اديت لك هديك ولد، اكنه يعني بيذكر ربنا، مش مصدق الحكايه ده، علشان ربنا بيعرض دي علشان يبين لك قوه ايمان الناس بالنواميس. قال له يا رب انت قلت هديك ولد، ده انا امرأتي عاقر وانا بلغت من الكبر عتيه. قال له كذلك قال ربك هو علي هين. كذلك قال ربك هو علي هين. بعد ما يقول له يبشره برضه لسه ومريم قالت ان الله يرزق من يشاء بغير حساب، وشافت يحيى جه وشافت مش عارف ايه، كل ده ايناس بمين؟ لمريم، علشان هتتعرض لمساله ما تتعرضش لها امراه ابدا قبل كده. وبعد ذلك لما تيجي علشان تبشر بان هيجي لها غلام، الله تقول ان يكون ولم يمسسني بشر. برضه رجعت كذلك قال ربك هو ايه؟ هي بتاعت زمان ولا لا؟ يبقى كأن الحاله اللي دي حصلت عشان ايه؟ إناث. ولذلك لما تمثل لها بشرا سويا، بالك لو ما كانش تمثل لها بشرا سويا ولا انا جئت لها بلك غلاما زكيا، يمكن كانت قالت ده وانا نايمه يمكن حد جه في ريحي ولا حاجه، انما ربنا بيعمل لها ايه؟ الصوره بكل ما. وبعدين ولدت الولد وجت بالحكايه العجيبه دي. يبقى اذا دي ربنا بيخلق الناموس ولا لا؟ هو خارق، انما خلق الناموس. ولذلك يجب ان تفطنوا الى ان الله سبحانه وتعالى حينما كرر الاصطفاء في مريم كرره لحكم. يا مريم ان الله اصطفاك، ما قالش ما اصطفاش الا انت. هي داخله في الاصطفاء، ما يمنعش ان غيرها يبقى مصطفى ايضا، مش كده ولا لا؟ لو قال انا ما اصطفتش الا انت كان يبقى كلام، مش كده؟ وما جابش على، لكن جه ان الله اصطفاك وطهرك، وبعدين قال واصطفاك، انما في الثاني قال على نساء العالمين. يبقى الاصطفاء الاول اصطفاء قيمي، الاصطفاء الثاني اي انك ستلدين بلا ايه؟ ذكر. ودي شاذة في نساء العالمين. يبقى اصطفاء على نساء العالمين لان قوانينهم ان يلدن برجل، ان يلدن، انما انت هتصطفي على نساء العالمين يبقى لك قانون لوحدك، قانون. ولذلك جاء التشخص في القصه، لان انت لما تلاقي قصه ما فيهاش تشخص قل ان الله يريد ان لا تتشخص. يعني ايه يريد ان لا تتشخص؟ يعني يريد ان تظل بلا تشخصات، علشان من الممكن ان تحدث. يعني لما جم في اهل الكهف مثلا قال انهم فتية امنوا بربهم، ما قالش هم كان، مش كده؟ ولذلك عاب على الناس اللي هيقولوا رجما بالغيب وده يقول كذا، وقال للنبي لا تستفت فيهم منهم ايه؟ لان اصل عددهم ملوش قيمه في مغزى القصه، واسمهم ايه ملوش قيمه في مغزى القصه، وفي اي بلد ملوش قيمه في مغزى القصه، وفي اي عصر
ملوش قيمة في مغزى القصة. ليه؟ لأن التشخص لو وجد بالأسماء لقال قائل هذه خصوصية لهذه الأسماء فلا تتكرر في الدنيا. إنما لما يتركها بلا تشخص، لا في الأسماء لا في العدد ولا في أسماء هذا العدد ولا في زمان هؤلاء الفتية ولا في مكان هؤلاء الفتية، يبقى معناها إيه؟ يريدها الله مثلا شرودا في الكون تتأتى من أي فتية بأي أسماء في أي زمان في أي مكان، ولو شخصها بواحدة لم تنعت الفائدة، وقيل هذا لا يصلح إلا في الزمن اللي حدثت فيه، هذا لا يصلح إلا في المكان اللي حدثت فيه، هذا لا يصلح إلا بهذه الأسماء أو بالأعداد. إذن فالإبهام مربب لفائدة القصة، يعني مزود فائدة القصة، لكن حين يريد الله التشخص يبقى معناها أنها لا تتكرر.